في عرف الدول أن يحدث تفجير كبير يحصد في طريقه مئات المواطنين العزل بين شهيد وجريح. تقوم الدول بالكشف عن المادة المتفجرة وأداة التفجير، بل وتكشف بسرعة عن المتسببين لتثبت أن أرواح شعبها هي الأولوية، ومن بعدهم الطوفان. في الكرادة الأمر مختلف تماما. أهدرت دماء العراقيين على ناصية الطريق. تعجز الدولة العراقية عن بيان أي تفاصيل إلا تقرير واحد صادر عن عمليات بغداد يبين للناس ويزيد الغموض، ولكنه يرفع الحيرة والتوتر وعدم الثقة بالمؤسسة الأمنية العراقية. تقرير يقول إن شدة التفجير لم تترك خلفها أثرا أو جزءا دالا على المنفذ وأداته ومادة التفجير، وكأن القاتل نجا بفعلته وأسندت إلى عدو للعالم اسمه تنظيم داعش الإرهابي. التغيير قررت أن يكون لها رأي آخر. قررت أن تبحث عن المسبب بهدر دماء العراقيين في الكرادة قبل الفتنة وقبل التأويل وقبل أن تنشف دماء الشهداء. قررت أن تتحدث بلغة العقل وتستشير الخبراء المختصين بالتفجيرات، فالعراق ليس الأول وليس الأخير الذي تحدث به مثل هذه الجرائم. نبدأ من مسرح الجريمة. الكرادة المنطقة الأكثر تحصينا. سألنا خبراء مختصين في التفجيرات ومهندسين كيميائيين، فأكدوا أن الانفجار حدث بمادة غازية شديدة الالتهاب وليست شديدة الاشتعال والاحتراق، وأن النابالم مكون أساسي لها، واستبعاد أن تكون مادة السي4 هي التي استعملت لأن تفجيرات سابقة استخدمت بها السي4 كانت له آثار مختلفة جدا. وبينوا أن ما يؤكد استخدام النابال هو طبيعة الحروق التي أصيب بها الشهداء والجرحى، وصوت الانفجار الذي وصل منطقة سيد إدريس والمربع، بالإضافة إلى أنه ورغم ضخامة الانفجار وما نتج عنه إلا أنه لم يتم هدم أي مبنى بشكل كامل ولم يتضرر الشارع، علما بأن التفجير لو تم بسيارة مفخخة فإنه سيحدث كثيرا من الحفر والهدم، كما أن النار استمرت من الساعة 1 وحتى الساعة 5. فأي منطق يقبل بروايات دون دليل؟ والشعب مل من الروايات المشروخة. الخبراء أيضا أشاروا إلى أن التفجير كان عبارة عن صهريج محمل بالغاز، ويتطلب مواصفات هندسية خاصة جدا لنقله والسير به تحت شمس تموز في بغداد، والسير به في درجة حرارة وصلت 50 مئوية، وأن يكون معزولا بطبقتين، وعند انفجار الصهريج تسبب بلهيب كبير وعصف وتدمير من الأسفل إلى الأعلى، ليتم حرق كل دليل وكل متحرك في هذه المجمعات السبع. بعد أيام من الانفجار وحالة الاحتقان بين المواطنين، لم تعرف المادة المستخدمة في التفجير، حيث أكد الخبراء أن التحضير لهذا التفجير لم يكن بورشة للحدادة، ولم تقم به ميليشيات مجرمة، بل يحتاج إلى مصانع متخصصة ودولة بالتخطيط والتنفيذ والنقل والحصول على كافة التسهيلات للوصول الآمن إلى موقع الجريمة. تفجير جاء بعد جملة من الإصلاحات التي قام بها رئيس الوزراء العراقي حيدر العبادي، وبعد تحقيق الانتصارات على تنظيم داعش الإرهابي، وبعد أن بدأت أسهم الرئيس بالصعود وأسهم الكثير من السياسيين بالنزول، يأتي عمل إجرامي بهذا الحجم لتنقلب الآية ويتحول السخط الشعبي إلى العبادي، ويعود العراق إلى المربع الأول من الفوضى والدمار والدم. باختصار، فإن دم أبناء الكرادة اليوم هو نتيجة عملية كبيرة منظمة فتحت لها الشوارع وقدمت لها التسهيلات ونصبت بإحكام بانتظار قدوم كل العراقيين إلى هذا المكان وإشعال النار بهم ومسح كل دليل. حتى كاميرات المراقبة في هذه المنطقة تم تغييبها وإتلافها ليثبت بالوجه الشرعي أن المؤامرة هي على العراق ومؤسساته. دول تقتل العراقي وتبكي عليه وتسير بجنازته، وما زال العراقيون حتى اليوم يبحثون عن الدليل ولن يجدوه.